هذه اللقطة بس اللي كان المفروض ان الكاميرا تكون شغالة بس نسيت اشغلها. كل اللي سويته ركبت الأرضية للطاولة عن طريق الدومينو، نفس طريقة تركيب الأجزاء هذه، مجرد الدومينو ركبتهم مع بعض وكبستهم بالكرام. ما في شيء مميز، ما في شيء صعب، بس ركبت الأرضية وكبستهم بالكرام. في خطوة تركيب الأدراج كان المفروض أن الكاميرا تكون شغالة بس للأسف ما كانت شغالة. الخطوة وايد سهلة، اللي شغال بالنجارة أكيد راح يعرف شلون يركب الأدراج. بالنسبة حق المسافات ما بين الأدراج هذا كله راح تلقونه في مخطط العمل الخاص في مشروع طاولة الراوتر، راح تلاقون خطوة بخطوة من بداية تركيب الأدراج إلى المسافات اللي ما بين الأدراج وطريقة تركيبها إلى الفينشنج. بس بشكل عام ما في شيء صعب أو شيء معقد، طريقة تركيب الأدراج التقليدية العادية.
وبكذي أكون خلصت من مشروع طاولة الراوتر. المخطط بالكامل راح يكون متوفر بالمجان قريب إن شاء الله، من المواد المستخدمة ومراحل العمل خطوة بخطوة وجميع روابط الإكسسوارات والأدوات اللي أنا استخدمتها. مجرد ما أوفر الملف راح أعلن عنه في حسابي بالإنستغرام، اللي مو ضايفني بالإنستغرام يضيفني، نفس اسم الحساب صالح فرنتشر ديزاين. اخترت الأدوات هذه لأن فيها دقة عالية، مثل المايكرو أدجستمنت من اليمين ومن اليسار، ومثل الفنس أقدر استخدمها على طريقة الجوينتر، ووظائف كثيرة لطاولة الراوتر مع أدواتها هذه. فإذا تحبون أشرح وظيفة الطاولة مع أدواتها وجميع الإكسسوارات المضافة لها، كتبوا لي تحت بالتعليقات، أخصص لها فيديو كامل أتكلم عن وظائف الطاولة والأدوات ودقتها من الإكسسوارات والأدوات المضافة لها. لا تنسى تدعمني بلايك واشترك في قناتي إذا ما كنت مشترك، إذا تحب محتوى النجارة.